ايوه. ممكن تربط لي كوتشي بس؟ معلش انا اسفه. ليه ما فيكيش ايد؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما تشوفوا في ال titre، اليوم باش نعملوا 4 exercice ات يخليوك تعمل one arm pull up، يعني تعمل pull up بيد واحدة. juste باش نوريكم فازة أخرى بركة. تو البلاصة اللي ورايا هذيك، شوفوا كيفاش كانت قبل. الناس تقدم ونحن نوخروا. I broke all the cages, no I won't sit and take it, no, no. They left me for dead, I guess I'll never leave. وبعد نوريكم ال parc كيفاش ولا اصلا. ولا معايا اسامة كالعادة. اسامة باش يعمل démonstration مرة اخرى. صحيت. باهي، ما نطولش عليكم، نتعداو لل parc اللي باش نعملوا فيه الفيديو نتاع ال exercice ات نتاع ال pull up بيد واحدة، اللي فهمتني، اللي بيد واحدة هذيك اللي صعيبة، عرفتها الناس الكل. انا ما نجمش كده. باش اسامة كالعادة باش يعمل démonstration، وشوفوا هما فيديوهات نتاع one arm pull up باش يقول هذا يعلم في حاجة ما يعرفش يقدها ولا حاجة. تفرج تفرج. اسامة يحب يعمل front على ذايا واللي هي ترعش، يحب يعمل تصويره كي الانستغرام اسامة ارسي ارسي. شباب كالعادة الانستغرام تاعي انا واسامة تلقاو في ال description. اعمل abonné كان تحب، كان تحب، حتى كان ما تحبش اعمل abonné. برا subscribe يا بني. هذا كي بشوية بشوية كي خلينا نخلطوا نوليو معروفين. صوتنا احنا يوصل، راهو صوتكم انتم يوصل، راهو تنساويات صوتكم عليه الجنوبية. انا وصل صوتك، احنا بلا قناع صوتك. شباب لهنا يلقحوا جماعة راتي normalement، خاطر مش من راتي صحيح ولا يا راتي؟ غاديك يلقحوا ولا شي يعمل؟ اش ملقح يعني يزين يا اخي واحد ولا كل كاسكيت. بعد نوريكم one arm pull up نتاع واحد يكذب عليكم. عمل اي هذه ماهيش one arm pull up، هذه ماهيش one arm pull up، هذه pull up بزوز يدين، واي واحد يعملها راهو كذاب بصاص. اي انسان ينجم يعمل كاب pull up، ينجم يقد هذيك راهو. بلا ما حال انا عندي 6 شهور ما مسيتش، راهو ما ترينيتش يعني، فهمت؟ ترينيت كمره وما نجمتش، من بعد قصيت كتفي اليمين مضروب، باش نجرب اللي صار est-ce que نجم نعمل كعبه one arm pull up، والله اعلم. بالرسمي تو اول كعبه باش نجربها، ان شاء الله نجم. ترى صورني اسامة. شهور ما ترانيتش تحب. صحيت واحد اخرى، صحيت واحد اخرى، صحيت واحد اخرى، صحيت واحد اخرى. ليه ما فيكيش ايد؟ باهي شباب، راهو لازم كالعادة ما تحرقوش المراحل، لازم تكون قادر تقد 15 كعبه pull up clean باش تتعدى تخدم one arm pull up. فهمتوا الفازة تو؟ نبداو بال exercice الاولاني، لازمك تكون قادر تعمل 15 pull up، هذا ما فيهوش كلام. لازمك تكون تقدر تعمل 15 كعبه. صحيح، مش باش يخدم 15، هو مازال باش يصور شوية reels وكذا، ما يحبش يتعب. نعمل فيديو مختلف شوية على ال workout. Style monkey. شباب ال exercice الثاني اللي هو Australian pull-up بيد واحدة. تحط هكا زيدين، راه انا مضروب donc ما نجمش نعمل باليد الاخرى. juste نحب بالرسم، نحب نشارك في ال démonstration تاع الفيديو هذا. تعمل 10 باليد هذه و10 باليد الاخرى. بيدي صبر مريقل. ال exercice الثالث تو، ال exercice الثالث واللي باش يوريه لكم اسامة اللي هو assisted one arm pull-up. كيفاش؟ 3 كعبات 4 كعبات وانت قداش تنجم. قد مش assisted one arm pull-up، تحط يد على البار ويد في العرسه اللي بحذا البار، فهمت؟ قد ما تكون اليد اللي حاطها انت على العرسه ولوطه كل ما تكون ال mouvement اكسح. كيف تتحكم في ال level نتاع ال pull-up نتاعك. ال exercice الرابع والاخراني اللي هو négatif ومعاه gainage في النص وبعد كامل تهبط. كيفاش؟ شوف في النص تطلع وصايب شد غاديك تو، صحيح اقعد شادد حطيكش 10. حاولت نختصر يعني ومش تبلفيت، ما تقوليش راك تبلفت. باهي نعمل abonner، عليه ما تحبش تعمل abonner. شباب بالرسم الفيديو هذا خدمتها تك تك، فهمت؟ فما برشا تفاصيل ما حكيتش فيهم خاطر الفيديو هذا عندي كان ساعتين باش نصورها لظروف خاصة وكل شيء. donc نحاول نصور قد ما نجم، اما راهو ال contenu راهو فما جيد، يعني جيد جدا انها العربية القحه.